بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك أجرنا من النار. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر أجرنا من النار. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ أجرنا من النار. سبحانك يا مسبر سبحانك يا مسبر تعاليت يا مقدر أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي أجرنا من النار. سبحانك يا ضحار تعاليت يا جبار أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا فتاه تعاليت يا مرتاه أجرنا من النار. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي أجرنا من النار. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب أجرنا من النار. سبحانك يا مبدع تعاليت يا معين أجرنا من النار. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد أجرنا من النار. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم أجرنا من النار. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا باعث تعاليت يا بارث أجرنا من النار. سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت أجرنا من النار. سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق أجرنا من النار.
سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس أجرنا من النار سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار سبحانك يا حفي تعاليت يا ملي أجرنا من النار سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار سبحانك يا جبار تعاليت يا معاذ أجرنا من النار سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق أجرنا من النار يا سبحانك يا صادق تعاليت يا خالق أجرنا من النار يا مجيد سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع أجرنا من النار سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع أجرنا من النار سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال أجرنا من النار سبحانك يا قاضي تعاليت يا رازي أجرنا من النار سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر أجرنا من النار سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم أجرنا من النار سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم أجرنا من النار سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاسم أجرنا من النار سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار سبحانك يا وفي تعاليت يا قوي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار
سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار سبحانك يا ظاهر تعاليت يا أحد أجرنا من النار سبحانك يا سيد تعاليت يا صمد أجرنا من النار سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا من النار يا مجيد سبحانك يا بالي تعاليت يا متعالي أجرنا من النار سبحانك يا علي تعاليت يا أعلى أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ولي تعاليت يا مولى أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا بارئ تعاليت يا بارئ أجرنا من النار سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع أجرنا من النار سبحانك يا مبسط تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا معز تعاليت يا مذل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا حافظ تعاليت يا حفيظ أجرنا من النار سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار سبحانك يا عليم تعاليت يا حليم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار سبحانك يا موتي تعاليت يا مالك أجرنا من النار سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع أجرنا من النار سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب أجرنا من النار سبحانك يا عادل تعاليت يا فاصل أجرنا من النار سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رب تعاليت يا حق أجرنا من النار سبحانك يا ماجد تعاليت يا واحد أجرنا من النار سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم أجرنا من النار
سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع أجرنا من النار سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف أجرنا من النار سبحانك يا فرد تعاليت يا بت أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط أجرنا من النار سبحانك يا وكيل تعاليت يا عاد أجرنا من النار سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار سبحانك يا بر تعاليت يا ودود أجرنا من النار سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نور تعاليت يا منور أجرنا من النار سبحانك يا نسير تعاليت يا ناصر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا محصي تعاليت يا منشئ أجرنا من النار يا مجيد سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان أجرنا من النار يا مجيد سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث أجرنا من النار يا مجيد سبحانك يا فاتر تعاليت يا حاضر أجرنا من النار يا مجيد سبحانك يا ذا العز والجمال تباركت يا ذا الجبروت ذا الجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي